اجمالا اليوم لازم نروح على ضيعة، لازم نروح على فرن، بس تغير السيناريو، ونهاري سبيسيال فريد من نوعه. دلونا على دير جيت عليه من سنة، اسمه دير المزيرعة. حبيته كتير، انبسطت كتير بالأرض، انبسطت كتير بسمكة الحيطان، انبسطت كتير بهالجبال، بس بوقتها كان مسكر وكان واحد ممنوع يروح وين ما كان. عرفوني على خور جديد، أبوه نبيل استلم جديد، صار تقريبا 9 أشهر، وقالوا لي نبيل شغلة كتير كبيرة. فعلا شغلة كتير كبيرة، أكثر من 800,000 متر أرض. شو عم بيعمل؟ شو عامل فيهم؟ ترويقة، الغدا، نهار كتير طويل بهالدير العظيم بهالهوايات اللي بياخدوا العقل. تحس حالكم قراب من ربكم. يلا ببلشوا هلا. صباح الخير، أهلا وسهلا. أرشمندريت نبيل وكيم المخلصي، أنا راهب مخلصي. داير تابع للرهبانية المخلصية، تأسس سنة 1759 على يد الآباء المخلصية مع أولاد المنطقة اللي موجودين هون. الهدف إنه يقدر يوصلوا الرهبان إلى كل الأطراف لحيث المسيحيين موجودين لخدمتهم، وحيث كل الأشخاص اللي نحن فينا نعمل معهم رسالة، مسلمين ودروز ومسيحيين بالمناطق الأطراف. نحن عنا هون بحدود الشي حوالي تقريبا 800-900 ألف متر مربع داير من دار الداير. يعني إذا بتطلع هيك على رؤوس الجبال، ابتداء من هذا المسلول الحجر اللي موجود هون على رؤوس الجبال هاي الورانية كلها سوا، للتلة لفوق، للتومات نيحة الموجودة، لراس الجبل تبع نزولا لنص الطريق اللي انتو طالع فيها لهون الداير انبنى على يد الرهبان وعلى يد الأشخاص اللي موجودين هون بالمنطقة، ليكون مسكن للرهبان انطلاقة للرسالة تبعيتهم العمل تبعهم، بنفس الوقت لحتى نقدر نتشارك مع كل أولادنا اللي موجودين بالمنطقة بحياتهم. يعني كان عندنا تقريبا بين 80 ل100 شريك بأراضي الداير وأملاك الداير. يلا اطلع عنا شغل. يلا واصل. يلا طالعين مع الأبونا. هيدي الأراضي المجلة اللي نحن لسه عم نمرق فيها، هيدي كان كل الآباء مع كل المستثمرين الشركاء تبعول الأديار الداير كانوا يشتغلوا فيها، يعملوا لها الحفافة تبعولها ويزرعوها قمح وشعير وعدس وسمسم ويحصدوها على الإيدين. نحن وعم نمرق هلا بالأراضي عم نشوف الجيش اللبناني الله يعطيه ألف عافية والله يحمي لنا إياه ويضل سياج الوطن، عم يخدمنا بقصة الأراضي محل ما في ألغام وكذا، عم يعمل كشف لحتى أراضينا إذا تستثمر من قبل أشخاص ما يكون في ولا أي خطر بهالمجال هذا. عندك هون جنة صغيرة، يعني عم نحكي عن 800,000 متر، بنبلش بخضار، بدنا نعرف انه في ينابيع، في شجر، ورانا حمص على مد النظر، الناس بلشت ترجع تزرع قمح، يعني بعتقد هيدي شقفة من عدة شقف بلبنان اللي بترجع بترد لبنان على الأساس لما نعوز شيء من برا.
نحن عم نقول عن لبنان انه هو قطعة سمك، وهذا الشيء اللي نحن بنفتخر فيه. نحن صرنا بأعلى قمة بأراضي الداير اللي هي أقرب شيء لله، وهيدي القمة هيدي إذا بتطلع فيها وبتشوف كل هالخضار الموجود حواليك، وبتشوف كل هالرزق اللي كان ينشغل وكان ينعمل بإيدين ناس جبابرة، كله مجلل، كله كان مجلل، كله كان منشغل. كل الصخور هيدي الصغيرة اللي موجودة كلها كانت تتقصقص، كل الأدوات البدائية اللي كانت موجودة. هذا شيء كان رائع جدا وكان إبداعية. واحد يبرم في اكسبيرينس بالسمع، بالعيون، بالمناخ، بالمنظر، بالريحه اللي عم تشوفوها، بالعيون. يعني الفايف سنسز عم بيطلعوا وعم بيعيشوا. ماي فيفورت موفي، واحد من اهم الفلومه اللي صرت حضره 10 مرات، هو بريف هارت، يلي هو تصور كله سوا بسكوتلاند. وبتشوفوا هالجبال، رجعت ذكرتني فيها. جبال خضار، من ميلة صخر شوي صحراوي، من ميلة كتير فيه شجر، من ميلة فيه قمح، من ميلة مجلل. ربنا بعنايته جمعنا فيهم لهالشابين الحلوين روي، وكانت البداية الانطلاقة، حطينا ايدينا بايدين بعضنا وقررنا انه نعمل شيء بهالمنطقة، حبا بهالمنطقة. ليف نو تريس. ليف نو تريس. فيهم ناس اول شيء يشوفونا على السوشيال ميديا، على انستغرام، على فيسبوك. فيهم يتواصلوا معنا على رقم التليفون كمان موجود على البيج، بيقدروا يشوفوها. بما انه نحن اختصاصنا الهايكنج، اختصاصنا الاوتدور اكتيفيتيز، شو في احلى من هيك منطقه نجي نبرم فيها ونعرف الناس على التنوع اللي فيها وعلى القصص اللي بيقدروا يستفيدوا منها بالدير، بدءا بريكفاست، ترويقه، مونه، غدا، اضافه للتريبس اللي نقدر نعمله. ونقدر هيدا الارض مسموح حدا يخيم فيها؟ اكيد، اهلا وسهلا فيهم كلهم سوا. تحت الشراء بس. أكيد من جملة المشاريع المستقبلية للدير إنه نوصل لمحل يكون في عنا اكتفاء ذاتي بكل شيء، على الصعيد الزراعي، على صعيد الثروة الحيوانية، على صعيد العمل الرسولي والرعوي، وعلى صعيد الإرشاد والمرافقات والكولونيات والمخيمات. وهذا الشيء بيجعل من الدير قلعة مكتفية بحالها، وبنفس الوقت منارة مشعة على كل الأصل. نحن عندنا هون 400 راس معزة، بين صغير وكبير وبين غنم. نحن عم نزرع كل شيء ممكن تفكر فيه، من البندورة للخيار للمقتة للكوسة للقرع للباذنجان للذرة، كل شيء كله ضمن زراعات مثل بقولوا شبه أورجانيك 100% تقريبا، لحتى ما نكونش مدعيين أكثر من اللازم. بكبر بعد شوي أكثر من هيك. شكلها شو حلو. إيه، بس هذا من بيوتيفول، من أطيب التفاح اللي هلأ بالوقت هذا بيطلع. بس بتاكل يعني، مش إنه. رائعة رائعة رائعة، حامضة وسويت بذات الوقت. من زمان هاي كنت ايام ابونا غسان، تعرف ابونا غسان؟ لا يعني بعرف. شو 20 سنة 30 سنة؟ اكثر، ما بيجيش انا كل يوم هون الا ما في شغل عندي ورا شغل. قلت له يا ابونا هاني، قلت له قال لي بيشتغل هون، قلت له هي الدرجة الواسعة عامله انا، كان نديم الحجار يشتغل معنا، هو يلبس حجر وانا اعمل بطون. شو عم نحكي 30 سنة يعني؟ ايه يعني كل هالايام انت حارب كذا كله بقيت هون. ما فلاش لو ما بدي فل. هيدا ارضنا، ما بنفل ما الله بنتركها. يسعدك، الشياطين السلام على اسمه ما بيستلوش يجوا عنا لهون لبنان. شو حلو.
ابونا كل شيء فجأتني اياه هون. هيدا هو من منتوجاتنا، مرتبة شو حلو. من منتوجات الناس اللي موجودين حوالينا ولاد المنطقة اللي عم يزرعوا رزقهم أرضهم، اللي ما في أبدا إمكانية تصريف الإنتاج تبعهم. اللبنة المضبوطة مثل ما بحبها، طرية كتير، ما بتلزع على السنان، زيتات عظيمين، تربيتنا كانت صائبة. حتى في لبنة بقر مكعزلة كتير قليل الناس تعملهم، لأنه لبنة البقر فيها مي أكثر. وكشك أخضر كشك مكعزل. أخضر مكعزل. طيب. هودي كمان شغلة طيبة. هيدي مع بكفي. الحب القريش. زعتر مع حب قريش. اللي هو صنوبر البري. بيوتيفul. دكينة مع دبس الخروب. هودي عائلة مشتغلينها رجال ومرأة، شجعناهم وصار في عندهم اليوم معمل عم يوزعوا لكل لبنان بهذا الموضوع، مسمينه دبس. شو حلو. الدكينة القديمة كورنيشون. اوكي، تجوا تتروقوا مع ابونا، تعملوا هايكينج، انتوا فلين، بياخذوا اغراضكم، ترجعوا على بيروت. طب ركبنا لكم بروجرام. هذا بيت الرياضات الروحية اللي نحن عندنا اياه، اللي هو كناية عن طابقين، مجموعة دكتورات صغيرة، كل غرفة فيها 4 6 8 تخوتي موجودين. عندنا تقريبا 120 تخت مع 80 فرشة. من فرش يعني على جنب الخوتي ممكن يحطوا على الأرض. يعني بيساعد تقريبا 80 شخص. بنساع 200 شخص، 120 فرشة وعندنا 80 فرشة. 200 شخص فينام. ايه 200 فوق شخص تحت. وفوق وتحت. يمكن مخيم رياضة رياضية، يعني بيت كامل متكامل. بيت كامل متكامل مع كل الخدمات جيت لهون من سنة وقعدت لحالي ارجع، وبتذكر اللي لفت نظري هو هالقناطر وهالحيط العريض السميكي اللي سمكه متر ونص. متر ونص مترين. رجعنا نشوفوا شيء روعة. إذا هذا الدير القديم هون، هذا البناء اللي موجود بحجر مع كل القناطر اللي كل ورا من شغله اللي موجود. نحن على مدخل الكنيسة القديمة، القاعة الكبيرة اللي لما نفوت عليها هي كانت الكنيسة القديمة اللي رائعة جدا، واللي كانت بتبين قديش عظمة العمار. ما في ولا عمود، سمك الحيط متر ونص. من اول طابق، من طابق جراوند فلور نزلنا على الماينس 1، هلا نزلنا على الماينس 2، وبعدنا عم ننزل بدهليز بعده الحيط متر ونص وبعده الحجر، وبلش يبرد الطقس. البقر كانوا هون، وبعدها هذا مصدر للبقر، يرجعوا على الأطراف، كان ياكل هون، كان عائلة كل الوسخ تبعهم الوسخ ينزلوا بالنص. نزل لهون وتطلع لبقر. وبعدين تاني مين يعمل حليب وجبنه ياخذون ولبن. لهونيك الحليب دغري على الملغني البيت نجدان. بعدين الطابق الفوقاني الكنيسة، الطابق الفوق كان ولا شيء كان السطح، بعدين هسه عمروا البناء مع الابارتمان الجديد تبع قسم ترانسيد او وكيل، بعدين عمروا الكنيسه سنه 1800 وشوي الفوقانيه، من بعد ما الكنيسه التحتانيه صارت صالون قاعه يعني. هيك البيت طازة. نايم. هاي نقطة ملح. ولا أطيب من هيك، ولا أروع من هيك.
روعة. ميتين شخص بدنا نطعميهم. 200 شخص بينعداهم مطبخ فيه غاز، فيه برادات، فيه طناجر كبيرة وصحون عامد النظر. اللي بيجي بيقعد هون بيقدر ياخذ هذا المطبخ ويستعمله مثل ما بده. في طنجرة بطاطا مقلية محطوطة على اليد بالطاولة. هلا نكست فتنا على الفرن. المطبخ من هالميل له باب مبطل موصولين ببعضهم. هون فتنا على الفرن القديم، الفرن القديم يلي بعده مثل ما هو من ايام زمان. عملنا له ريستوراسيون جديده. ما في غاز ما في مزود. لا حطب فرن حطب مع الحجر الناري اللي موجود فيه. كانوا الرهبان بالحرب العالميه الاولى والثانيه يعملوا الاكل الخبز تبعهم ويوزعوه على الفقراء وعلى المساكين الناس اللي موجوده حوالينا. نحن من ضمن المشاريع اللي عم نعملها رح نفتتح عن جديد الفرن هذا. رح نعمل مشروع بنسميه طاولة الأحد أو طاولة الدير اللي نحن نستقبل فيه الناس كل أنواع المناقيش بالبيتزا بالفرن حتى الخبز يعني مع الصاج. شفت الجرس وما قدرت ما اطلع. شوف مين عامله واي سنة. امين نفاع وعراده 1958. وهذا جرس تاني. قناص نفاع، ملحم نفاع، الزخرفات يلي كتير قليل. أنا لحقت الريحة. ملوخية، دجاج، مقانق. بعد ولا مرة بمشوار أكلنا ملوخية. طعمة الأرض مش معقول. لك في أطيب من أكل لبناني. إذا عنا 100 صحن مازة وعنا على القليل شي 100-150 طبخة بالبيوت، عنا أكثر من 500 طبخة وأكلة على القليل طعمتهم طبيعية، طعمتهم من الأرض، طعمتهم من خلقة ربنا. قلتها مزبوط؟ صح. صح. الشيء الحلو بمشوار حياتنا انه حياتنا كلها هي مشوار، ويوم بعد يوم نتلاقى بهذا المشوار بناس كتير مهم بيعطوا نكهة لهذا المشوار. والنكهة الأجمل فيها وقت بتلاقى الإنسان مع خيه الإنسان واثنينهم بيفكروا كيف بيتسابقوا بإنسانيتهم تكتمل وكيف بيتسابقوا بروحانيتهم تكتمل، لأنه الرب بده إيانا أنه نكون نحن كاملين وما فينا نكتمل روحيا إذا إنسانيا مش محضرين الباص تبعه. يمكن أهم مشوار بنعمله بحياتنا هو الدخول إلى أعماق الأرض لجوا، والمشوار اللي بنبرز فيه جمالات الطبيعة والحياة وكل الأمكنة اللي نحن بنزورها ما هي إلا انعكاس لقدرة وجمال وإبداع وتفنن وفرادة الأشخاص اللي اشتغلوها. يعني هذا الداير قداش في ناس كانوا متفننين بإبداعه لحتى قدروا يعملوه. نحن كمان بحياتنا يمكن لازم يكون فيها الإبداعية لحتى نقدر نكمل حياتنا، وهيدي العلامة اللي بتدل قداش الله مبدع بحياتنا وخلاق، وهذا الشيء اللي بدنا نشكره عليه اليوم. أنا برجع بكرر شكر كتير كبير وبطلب من الرب لكل الناس اللي رح يشوفونا رح يسمعونا، بدي أقول لهم إذا حابين يلمسوا الله يجوا لعنا عدال المزارعة. نحن الأقرب لله، جيران.